يسترنا سبحانه. كما ذنوبنا بالخلوات كثير كثير، ذنوب في الخلوات كثير. لم يفضحنا. هل فضحنا الله؟ هل فضحنا؟ لا. قال ابن القيم الله يسترنا سبحانه. كما ذنوبنا بالخلوات كثير كثير، ذنوب في الخلوات كثير. لم يفضحنا. هل فضحنا الله؟ هل فضحنا؟ لا. قال ابن القيم الله Please subscribe my channel Lifeismortalkpk. Thank you.